نراطيش انا ال course على جال 5000 تاعكم. Carré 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 carré، عفوك نقدر دوكا هكا نضربك نخرجك من الكارو. ما تبيكينيش يرحم بابك، خرج دوك تشوف وجه واحد اخر. اهلين، واش راكم لاباس؟ عرفتك نجيكم من بالعكنون، بالعكنون نوصلكم المطار. دوق بعد نجيبهم، ما كاع حتى مشكل. بصح 600,000 كيما الخطرة اللي فاتت. معايا زوج دوك نهبطهم ونعاود نجيبهم، ما كاينش مشكل. هيا دوكا بعد نجيب. اوتي معليش، سمحوا لي برك، جاتني كورسه 600,000، 600,000. حبه bien sûr خويا، خلي 600,000 وندي 10,000 تاعك. متاكد؟ كيف راني متاكد؟ متاكد بلي bien sûr راني نجيب دراهمي خويا، واش بيك انت؟ انا اللي راني بدراهمي ماشي انت. 600,000 خويا، تعطيني 600,000. راني بدراهمي ماشي. صح سامحني. Carré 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 carré. جاتني كورسه ب 600,000 خويا، ما نراطيش انا الكورسه على جال 5000 تاعكم. يا خويا سنويت والله غير فينا يا خويا. علاش نبيكي فيك خويا؟ دراهم هادي خويا، واش بيك؟ انا ما نكذبش عليك، انا نروح منين كاين ال paquet، انا خاطيني كاع الزواوله خويا، منين يكون ال paquet normal نجري. يا خو الله يسترك، حنا هنا باش ما نولوش تسمع في حاجة واحدة. يا خو راك هابط normal. ونتكروشه. لا بصح لا خويا ما على بالي. حبيبي ماشي المشكل يا خو، انا انا نولي في عفسه واحدة اخرى. حطني يا خو زير الله يسترك. كيفاه؟ زير. خلصني. هيا حبيبي هاي تعطيني 600,000. Carré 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 carré، انا نهضر معاك carré يا صاحبي Carré، نفتح لك في وسط الطريق. ما تقلقش يا خو، اصبر. يا خو ما تمسخرش، مريض هذا. انت علاش سامحني جاتني روح دي 600. وين انا قلت له سيدي يحيى لك وين ورايا؟ Carré داخل منا نقطة حطني في la côte يا خو. خليني نهبط الله يسترك يا خويا، نخلي 600,000 ولا يروح دي 600,000 الله يعاونك carré، خليني نهبط. يروح دي 600,000 الله يعاونك carré، خليني نهبط. توصلوا معايا تما وين تما؟ تما للمطار وخلصوني بعد. انا والله ما كنت يدي فراغ حتى تلحقني للشامونه ودير واش حبيت. انا la police يا خو، ما تحبطش ما تحلبوش. والله يا حبيبي ماني حاب نتقلق. كيفاش ماكش حاب تقلق يا علاش تقلق خويا؟ ايه صديقي اسمع، اسمع عفوك نقدر دوكا هكا نضربك نخرجك من الكارو. علاه؟ قسما بالله يا خو، بيناتنا قسما بالله. Est-ce que غير ما تلعبش بيدك. Est-ce que صراتي 600,000 على جال 5000 تاع الزواوله. يا خو حل الباب ونهبط لك في وسط الطريق. كيفاش تحل الباب؟ يحبس خليني نهبط يا خو. كاين barrage ما تقلقش، كاين barrage يا خو. طاكسي اللي حاكم compteur يا خو، كونك مهني. الله ولا حول ولا بصح علاش راك تقلق خويا؟ Parce que انا راني مشغول وانت تقول لي نحطكم كدا، وانا فتحت سيدي قلت لي سيدي يحيى، قلت لك سيدي يحيى، قلت لي نحب الناس اللي لاباس بهم خويا. انا كي يطلعوا معايا الفقراء نتقرمد انا. لا خويا دوك تروحوا معايا للمطار شوف ما تبداش تقلق فيا الله يسترك. ها زوج رجال معاك. يا حبيبي راك تبيكي فيا على بالك. كيفاش راني بيكي فيك يا خو؟ تجيك normal انت يا خو. راني خدام انا خويا، انا ما نحبش الرجال، نحب الدراهم خويا. كرونديت كي تحبط يا خو، تسمى انا وشنو؟ تسمى نزيد نحبط انا ونروح يدينا يحطنا في شومونه ويروح يا خو. اسمع 600,000 ما نراطيهاش انا على العشية خويا باش نتفاهموا. هيا قلعوا déjà هبطوا. دوك نزيد شوية نضربك انت تحير، قسما بالله نضربك انت تكذب كاع. كيفاش راك حاب تشوفها؟ راك حاب دوكا نسيوها؟ كيفاش ضرب واحد في عود باباك؟ يا خلاص دوكا ما تديش تبيكي فيا، راني مصبح وانا calme، ما تبيكينيش يرحم باباك. خاص دوك تشوف وجه واحد اخر. بالعقل خويا ما تقلق ما والو. ما تبيكينيش يا خو، خاص دوكا نزيد معاك زوج متر نضربك. Non تروح معايا للمطار وين راك رايح انت؟ راني مشغول، انا خدام، انا ما عنديش نروح للمطار ونهضر معاك، حطني خليني نروح نفدي شغلي. والله غير وطريق المطار نقدروا منين نقدروا نروحوا؟ راك تحترف دام بن عكنون راك تكون في روحك هنا. راح خليني نحبط اخي الله يسترك والله. كيفاه؟ خليني نحبط. وين تهبط؟ هنا كيما رانا زير، خليني نحبط الله يخليك. وجد لي 15000 15000 خويا. خليني نحبط. ها؟ دوك نخلصك، خليني نحبط. ايه عطيني الدراهم. Carré carré. يعطيني الدراهم واهبط على روحك خويا. صرات تهضر لي على الدراهم دوكا يا خو، عباك عندكم مشكل مع الدراهم. راني خدام على معليش ثلاث وليدات. معليش يا خو، ربي يعاونك، خدم على وليداتك، حطني هنايا ما نولوش عفسه واحدة اخرى. الله يعيشك. راني ياك معاك كاع عقلية، ما تخلي ما تبروفوكينيش ندير عساعيه انا هكذا خو. صح حطني تشوف هنايا. تعطيني 10,000. ماشي مشكل يا خو، معليش انت تهضر على الدراهم يا خو، ما عندكش نعطيلك. لا لا. اقسم بالله نعطيك خويا. 600,000 600,000. والله غير نعطيك خويا. راطيها انا ما راطيها. تراطيش حبيبي، ما تراطيش. شوف حبيبي ما تقلق ما والو، لا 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 لا، لا والله ما تقلق، لا لا ما علاش تقلق. تلعب بيدك بصح؟ تعطيني دراهم، يعطيني الدراهم يا صديقي، وش بيك؟ واش بيك ما خلصات؟ شنو يخلص؟ راح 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 راح. اصبر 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 اصبر، وش بيك مقلق؟ ما تقلق. ديني ما تقلق. قلت لي ايه اطلع، من بعد تقول لي نحطكم. ما تقلقش خويا، ما تقلقش، كون رزين والله انت vrai وليد فاميليا. حبيت نشوف في رمضان برك هذا ما والله غير انت vrai وليد فاميليا وانسان والله محترم. ما عندكش والله على بالي راجل انت، والله غير على بالي راك راجل خويا. خويا صلي على النبي، صلي على النبي. معليش يا خو، حدير بيا تورنا. تورنا. علاش دوكا تبيكي فيا؟ باش نشوف في رمضان في الكاميرا الخفية، باش نشوف في الكاميرا الخفية هاي. حكمك تجيجي ليه؟ يا خو كيفاش؟ صيدك والله اخر صيدك. يروح معايا للمطار، الله يسترك خويا. ضربوا تورنا تما انا خلص. لا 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 والله غير. معليش حبيبي معليش خويا، والله غير سا حاجة اللي عجبتني فيك ما رفعتش يدك جيت تضرب. محال نرفع يدي. vrai وليد فاميليا. لا ما سيت فيك ما قدرت يا اخو. يا خو. انا في زوج يا اخو. الاخر يقول لي رونديت، شغل راني في عفسه كبيرة، واش ما رونديت يا اخو؟ علاش يا اخو؟ يا اخو فوتشنا ب 500,000 يا اخو. ها؟ فوتشنا ب 500,000 احبط. شنو جبت؟ معليش يا خو. احبط قال لك احبط. تولي مع ناس واحد اخرى يا اخو، الله يطار يا اخو. شفت يا اخو مدقيسي كحال كدايا تلتها. اسمع تشوف. يا اخو انا على بالي برا كنت مبرونسي في الشتا. قول لهم صحة فطوركم. صحة فطوركم. وصحة رمضانكم. وما تزعفوش علينا. صحة ولا وما تزعفوش علينا، ما من تسمح لي خويا. يا خويا صحة فطوركم وصحة رمضانكم. وما تزعفوش علينا. بارك الله فيك خويا، الله يسترك. السلام ورحمة الله. قلت لك؟ جي سونتر. صولي les unités. ما عندكمش unité؟ الله يستركم تعيشوا urgent. ها؟ unité برك. ما عنديش العزيز، لا. جيزي. ولاش؟ ها؟ ما عنديش بيبي، ما عنديش. عندك شكون؟ ما عندي، اسمح لي. الو واش كمال؟ كيفاه؟ قال لك يديها c'est bon. مليحة مليحة، سومه شابه والله غير شابه. هيا خلاص خلاص، قول له يستنى، دوك نجي دوك نجي، ماشي مشكل. اصبر اصبر معايا زوج، دوك نهبطهم ونجي. هيا خلاص استناني تما. الخوا خوتي. ايه خو. طونوبيل برك تباعت. واش من طونوبيل؟ هادي. ايه ومن بعد خو؟ السيد دوكا ويستنى. اها. باش يشوفها. وحنايا؟ ها؟ وحنا كيفاش؟ واش راح ندير لك انا؟ هبط ولا هبط؟ كيفاش هبط؟ ويستنى فيا خويا وش بيه؟ كيفاش شغل هبط ولا شغل تهضر معنا شغل كيفاش هبط ولا؟ عاود الدار يا خو. بيبي ويستنى السيد، راح نبيع الطوموبيل خويا خلاص. واش راح ندير ب 5000 فرنك تاعك؟ يا خو حبط. حبس حبس يا خو يا خو حبط. راح تحبط يا خو. السيد تباع الطوموبيل خلاص، خوتكم قلعوا قلعوا، حبيتوش تقلعوا تروحوا معايا. حبس قلعوا معايا. الطوموبيل تباعت صاحبي. يا خلاص. إيه خلاص. روح ماشي مشكل، روح معاك. روح معاك، روح معاك من القراية. جاتو كورسه ويكون في روحه يا اخو. ماشي مشكل. جاتو كورسه ويكون في روحه. يا واسمك؟ معليش راح يا اخو، نروح معاك انا دوك تحبس ال barrage الاول، ال commissariat الاولى، نقول لهم دورني عاود هبطني في المستريح. كيفاش تهضر مع commissariat؟ نهضر مع commissariat هبطني، ماشي من حقك ديرها هاد العفسة تاع تركب client تعاود تدورو بلا ما تسقسيه direct وتجي رايح. بصح طوموبيل تبع. تهضر معايا بهاد la façon 5000 فرانك تاعك من عندي ما ندير بها، هادو ما كاع نقولهم لهم بالكبل اوت بالكبل اوت. واش راح ندير 5000 فرانك تاعك؟ جاتني occasion ratée انا. طوموبيل تباعت. الله يبارك ما نهبطش. هذه تاع 5000 فرانك تاعك ما دير لي والو. واش دير لي 5000؟ ما تخدمش taxieur مالا، نعم ربي ما تهضرش عليها انت، ما تخدمش. طلع غير الزواوله معايا انا، ملي تبعت الطاكسي هذه ما ربحتش انا وما طلعش عليا الربح. انا انت طبيب زاد تهضر زاد تقول نطلع غير الزواوله. غير الزواوله لو كان اللي يطلعوا غير الاغنياء معايا ساعة ساعة واحد. الزواني في راسك. كيفاه؟ لا لا نحتاج دراهم انا، دراهم انا. انا نشوف فيكم دراهم. عليك بك بالدراهم تاعك. شوفكم دراهم انا قدامي، ما نشوفكم زواوله. هيا تقدروا تهبطوا هنايا. انا باتش انا حتى نوصل commissariat ولا نوصل مش commissariat. مانيش هابط، انا مانيش هابط حتى نوصل commissariat ولا بار. جاتو كورسه يا خو. على بالي على بالي على بالي. جاتو كورسه ما كاين طوموبيل ni والو. هبطوا لنا خوتي الله يستركم بالتي هي احسن. انا باتش انا خو. هبط خويا الله يسترك بالتي هي احسن. ما تمسنيش انا، شوف كلش وما تمسنيش، كلش هبط. ما تمسنيش. انا نهضر معاك بالتي هي احسن. ما تمسنيش خويا، ما تلعبش بيدك. هبطش. ما تمسنيش، ما نهبطش. ما تلعبش بيدك. ها ما تمسنيش. بطوني يا بارك الله فيك. ما تحبسليش انايا وتعاود تدور انت شغلك انا تكبش معاك. هيا اهبط خويا. طوموبيل تبعت. الله يبارك خويا، حطني عاود نروح بها طوموبيل. اسمع قال تاع طوموبيل تبعت هذا احكي لواحد اخر. نفتح لك الطوموبيل من تما باش تهبط. نعم علاش خويا؟ صديقي الله يسترك. ما تلعبش بيدك. يدك ما تجيش تلعب بيدك. يدك ما ترفدهاش، ما ترفدهاش يدك، اهضر، ما ترفدش يدك. ايه اهبط. ما نهبطش. الطوموبيل تاعي. ما نهبطش، اروح commissariat نهبط، اروح حطني في commissariat قول لهم ما حبش يهبطني في الكروس، اروح commissariat قول لهم ما حبش يهبط. تندم. ايه راح نندم، انا حاب نندم، انا نحب نموت عندها خلاص. يما احمد حطني في commissariat، والله ماني هابط. شوف معايا. نسيت الجيجي. الله يبارك حبيبي، بينا وصلينا عليه. ربي يحفظك، انت vrai وليد فاميليا. شوف عباك حاجة اللي عجبتني فيك، الصبر اللي راك صابرو. كي نطيحوا معنا عباد قسم بالله يضرب. ومن هذا المنبر يعني راكم تشوفوا ناس كي طيح في ناس كيما هكذا ولا الفاميليا تلقاه يوسع toujours خاطرو. normal تمشي بالقانون، même هذه قلت لي نروحوا لل commissariat ونديروا، ما حبيتش زعما malgré راني درت يا خويا بارك الله فيك يا اخي. شوف نتمنى برك الشبيبة هذه كيما يقولوا ما تسبقش للعوم. هاو يفطروا بابا ويما وشعب الجزائر. وصحة رمضانهم ان شاء الله. وما تزعفوش علينا. وما تزعفوش علينا. بارك الله فيك صديقي، الله يحفظك.